السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أيها المعلمون الكرام والزملاء الأحبة. أريد أن ألقي إليكم خطبة صغيرة عن اللغة العربية. اللغة العربية لغة حلوة، وهي من أقدم اللغات في العالم، وهي لغة القرآن ولغة الرسول صلى الله عليه وسلم ولغة الجنة، وهي لغة نشيدة نتداولونها ملايين من الناس كاللغة الرسمية واللغة الدينية. عدد حروف اللغة العربية 28. أختتم كلامي هذا بقول عمر بن الخطاب رضي الله: تعلموا العربية فإنها من دينكم. شكرا على استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.